خمس فرقشة بتعلمي يا ابن الجهل. كل شباب متبرئ بمعرفة جدني كل كدور شلو بقاد مفرفر مريش بس هو يوم ده انت تيه شحكان كدورسا تيه على مفا مفتيح تكيف את المدبع يو انت تيه بس كلام بس على المخيم انت رأيت את אולטי פרי שנולד היה בקושי מטר שמונים.